السلام عليكم الخوت، كما كتشوفوا اخوتي الصديق جا عندنا، عنده هذا الكيس الزلالي في يدو. والحمد لله من انه جا بكري قبل ما كدوز واحد المدة اللي هي طويلة. واحد النصيحة الخوت، فاش يخرج الانسان هذا الكيس هذا في يدو، او تشوف شي صديق ديالك ولا شي واحد من الاقارب ديالك عنده، الانسان خصو يبادر براسو قبل ما كيفوت الفوت وكتولي الامور صعيبة. هي من الاحسن الانسان انه يجي في الاول، كتكون الامور سهلة. وخليكم معنا الخوت ان شاء الله الرحمن الرحيم باش نديروا معاه واحد المحاولة نزولوه له، واللي كيعرف شي واحد اخوتي بارطاجي معاه هذا الفيديو هذا. وهاد التقنيات اخوتي باش كنحيدوا هاد الكيس هذا، تقنيات اللي هما ساهلين تعلمناهم مع الناس ديال الصين والناس ديال ميسار الى اخره، احسن من العملية. العملية كيقبطوا الانسان كيشرقوا له يدو هكا والغراز، وشحال الانسان داير الباندا على يدو، كاين شوية ديال العذاب. وباذن الله كما كتشوفوا اخوتي، ها انتم كتشوفوا هذا الكيس كيفاش هنايا راه كيبان بارز. وان شاء الله من بعد الحصة غادي نوريكم الفيديو ان شاء الله، وغادي تشوفوا ان شاء الله الامور كي دايرة. وكما كتشوفوا اخوتي اللحظات الاخيرة ان شاء الله قبل ما غيزول باذن الله تعالى. والله الا كلشي كيهضر على هاد الفوطه، تيقول لك شنو هو السر زعما ديالها، فهمتي؟ السر راه ماشي في الفوطه، السر راه في التقنية. بسم الله. ترخى خير راسك. شوف لي هكا واش كاين الحريق. لا هكا، لا هكا، هكا، هكا شوية، هكا ما كاينش الحريق. شوية كاين الحريق شي شوية. ياك واخا، هي ترخى ترخى. بسم الله، قول بسم الله، لا الله، بسم الله بسم الله بسم الله. كما كتشوفوا الخوت، شي وحدين كانوا تيقولوا لنا ما تقطعش الفيديو، ما تقطعش الفيديو، راه حنا سيدي ما نقطعوا لكمش الفيديو. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. والله هو الشافي، حنا كنديروا الاسباب والله تعالى هو اللي كيشافي اخويا العزيز. ونطلبوا من ربي تعالى يشافيك. طويل يدك هكا هكاك اخويا العزيز، الله يحفظك وينصرك. وباش كنقولوا للخوت، الانسان فاش كيكون مده قصيرة كتخرج له هذا الكيس الزلالي، يعني كتكون الامور سهلة، ما كيتعذبش وما كيعذبناش معاه. بسم الله، دير يدك هكا، طلق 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 طلق. وانتم اخوتي كما كتشوفوا راه ما كاين حتى حاجة، مشى بحالو مرتاح، راه مازال شوية يعني تاكل عصا. وانتم اخوتي كما كتشوفوا الحمد لله على سلامتك الرئيس. تحياتي لكم كاملين الخوت، ومرحبا بكم عند خوكم النينجا في مدينة فاس. المركز راه عندنا في بن سوده في مدينة فاس، ومرحبا باي واحد يجي من اي بلاصة، مرحبا به. تحياتي للمغاربة كاملين.